أهلا بيكم في قناة باجز كروشيه. تصميم النهاردة تصميم كلاسيكي جميل. هنشوف طريقة تنفيذه بالتفصيل. هستخدم خيط سلسلة مصري سمكه 3 مللي، والشنطة هتحتاج من 600 ل 700 جرام حسب وزن الخيط. الخيط ده بيتم إنتاجه في ورش محلية في مصر، وعادة بيكون نسيجه مختلف من ورشة للتانية. عشان كده مهم نعرف عدد الأمتار لكل 200 جرام عشان نحدد هل هو خفيف ولا تقيل. وهنحتاج إبرة 5 مللي. بعمل عقدة بداية وبشتغل 92 سلسلة. طول ال92 سلسلة معايا كان 60 سنتي. بلف الخيط على الإبرة وبدخل في السلسلة التالتة في الحلقة الخلفية، وبشتغل نص عمود. وبكمل السطر الأول بغرزة نص عمود. أتأكد من الطول بعد السطر الأول، ولو اختلف بحاجة بسيطة مفيش مشكلة. برتفع ب3 سلسلة عشان أبدأ السطر التاني بغرزة النجمة. وعشان نعمل غرزة النجمة بدخل بالإبرة في السلسلة التانية واسحب خيط، والسلسلة الأولى واسحب خيط، وأول غرزة في السطر، والغرزة التانية، والغرزة التالتة. بيكون معايا 6 حلقات على الإبرة. بلف الخيط على الإبرة واطلع من الحلقات كلها، واقفل عليهم بسلسلة. وبعدين ادخل بالإبرة في قلب السلسلة، وفي حلقة الجنب لآخر غرزة من النجمة الأولى، ونفس الغرزة اللي عملت فيها آخر غرزة من النجمة الأولى، والغرزة اللي بعدها، والغرزة اللي بعدها. بكده هيكون معايا 6 حلقات على الإبرة. ألف الخيط واطلع منهم كلهم، واقفل عليهم بسلسلة، واكرر نفس الخطوات. أنا شغلي هيكون في الحلقة الخلفية عشان الحلقة الأمامية تكون الخط ده.
بنكرر لغاية آخر نجمة في السطر، اللي بعدها بنشتغل 2 سلسلة ونلف الشغل ونعمل نص عمود في قلب سلسلة النجمة. و2 نص عمود في قلب النجمة اللي بعدها، وهكذا. السلسلة اللي كنت بقفل بيها كل نجمة أعمل فيها 2 نص عمود. وبعد آخر نجمة في السطر بعمل حشو فوق آخر غرزة و3 سلاسل علشان نبدأ السطر الجديد، والسطر ده هشتغله بالظبط زي السطر التاني. والسطر اللي بعده هو تكرار السطر التالت. ونفضل نكرر السطرين دول لحد ما نرتفع عرض الشنطة اللي يناسبنا. أنا اشتغلت ارتفاع 24 سنتي. بعد كده بنشتغل سطر بغرزة النص عمود برضو في الحلقة الخلفية، فوق كل غرزة نص عمود عشان تكون النهاية زي البداية. بعد ما بيخلص السطر ده بشتغل غرز سحب على الحرف.
لما بخلص بقطع الخيط وبشتغل سحب على الحرف التاني. عدد الغرز في القطعة دي المفروض انه 90. بعد 35 غرزة من كل جنب وبحط ماركر في الغرزة ال36. وبكده يكون بين الماركر والماركر 20 غرزة. من الجهة الداخلية للشنطة بشبك الخيط وابدأ اشتغل 20 غرزة حشو في الحلقة الأمامية. وبال20 غرزة دول برتفع 21 سطر. بعلم الغرزتين اللي في المنتصف، يعني كل جنب من 9 غرز. وابدأ اعمل تناقص من ناحية واحدة. بدخل بالإبرة في أول غرزة واسحب خيط وادخل في التانية واسحب خيط واعمل حشو، واكمل بغرز حشو لغاية قبل الماركر، والف واشتغل عادي 8 غرز حشو. السطر اللي بعده هيبقى من 7 غرز لاني هبدأ بتناقص.
السطر اللي بعده ثبات، يعني 7 غرز. السطر اللي بعده 6 وهكذا لحد ما يوصل عدد الغرز ل4 في آخر سطر. وعدد سطور الجنب المفروض يكون 31. 31 سطر و4 غرز، هو مجموع 35 غرزة اللي هيتشبكوا معاهم خياطة بالشكل ده. بنكمل النص التاني من الجنب بنفس طريقة التناقص. والغرزتين اللي في المنتصف دول مكان السوستة. وبنفس الطريقة والأعداد بنشتغل الجنب التاني. عرض 20 غرزة، ارتفاع 21 سطر ثبات، و9 سطور بنعمل فيهم تناقص من جهة واحدة. السوستة هنقصها أطول من عرض الشنطة بحوالي 15 سنتي. وابدأ أخيطها زي المعتاد بخيط الصيد البلاستيك بقدر المستطاع على خط واحد من النسيج ده، وتحت حلقات كل غرزة من غرز السحب. بعد تثبيت السوستة بنبدأ في ربط الأجزاء. هستخدم إبرة التنظيف المعدن وهخيط غرزة قدام سطر.
بعد ما بنخلص الخياطة ما بنقطعش الخيط، بستخدم إبرة الكروشيه ومرر الخيط من تحت الغرزة اللي في الركن، وابدأ أعمل غرز سحب على حرف الجنب. بالطريقة دي الحرف بقى على نفس المستوى وبقى سهل نكمل خياطة السوستة. هستخدم للتصميم ده اليد الجلد المجدولة، هتلاقوا رابط الجروب اللي اشتريتها منه في صندوق الوصف. وهي ليها أكتر من طريقة لتثبيتها بس أنا هخيطها. مهم إني أحدد مكانها بدقة، حتى عدد الغرز اللي هثبتها بيها لازم يكون واحد في الأربع جهات. أنا ركبت للشنطة بطانة مدعمة لأن الخيط كان طري إلى حد ما. طريقتي في عمل البطانة المدعمة وضحتها في فيديو قبل كده، هسيب رابط الفيديو في صندوق الوصف. يا ريت لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وتشاركوا الفكرة مع أصدقائكم المهتمين بالكروشيه. شكرا لمتابعتكم، باي باي.